اليوم راح نصور لكم موكب الأحزان داخل مدينة السماوة، من أكبر المواكب الحسينية بالعراق. خليكم ويانا. هذا الشارع اللي قدامكم راح يمر بموكب الأحزان اللي هو من أكبر المواكب بالعراق. هذا التصوير قبل مرور الموكب بربع ساعة. تابعوا الفيديو للأخير وشاهدوا الصدمة. وهنا حبينا نتمشى شوية منتظرين مرور موكب الأحزان. وهذا التجمع اللي قدامكم هو موكب الأحزان، تابعوا. وبالنسبة لهذا التصوير من الشارع.